هذا وين تقهوينا، رانا طالقين رواحنا حبه حبه مع بوفار تاع لا شنو نقطعو. والصابو هنا صوبيتي، هنا الصابو داير قرعه. شو ما شاء الله، شوف المهم باش نوريكم هادو شوف بنيان كيفاش داير تاع l'époque. شوف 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 ما شاء الله. حبسونا خبطوها بفوطو هنايا باش نديرها في la vidéo. ذاك النهار لقيت تاعنا كيسموه قدور، هذه هي بلاصة، هذا هو القدور تاعنا مسكين ذاك l'acteur منا يحوم، هذه هي بلاصته. شحال فيها من دبي هاد هذا نخرج السميشه ça va، ما ماشي السمش حارة. راكم تحوسوا معانا les DZ. والله وين نروح نديكم معايا، وان شاء الله باذن الله كاينه une surprise. ان شاء الله باذن الله غدوه ندير لكم la surprise، غدوه تكونوا نبارطاجيو معكم des vidéos شابين ان شاء الله انا واخته. شكون اللي راه يقرا ال journal كيما هكا، قاعد ب journal ويقرا؟ ما على بالك غير les anciens اللي راهم مازال قاعدين هاد العفسة، يريح في قهوة ويدير قهوة وتلقاه قاعد بال journal نتاعه. هذا صار كيف فوكات، فاهم، تاع باري، راك فاهم، سمعت، وقاعد ب journal وقهوة في الطاس. زعما c'est vraiment قليل وين تلقى هذه consulat تاع فرنسا منا على اليسرى. ما نقدرش نفيلمو parce que راك فاهم كاين la police وكلش. قلت لكم شكون مازال قاضب تلقاه الصباح ينوض رشقه الشابة الشيباني كان يقرا ال journal. انا مسكين الله يرحمه ويوسع عليه، حتى اللي كما قال لك حتى الايامات التوالى تاعه في l'hôpital كان مريض صح ما كانش يقرا، بصح كنت نجيب له كان يبغي الوطن. و des fois زوج جنانير والله لا زوج تاع les journaux. الله يرحمه ويوسع عليه، كان c'était les anciens اللي كانوا يبغوا يقراو، يبغوا يبوكينو، يقراو كتاب، يقراو، فاهم، عاشوا هذوك l'époque. دروك la plupart كاع دروك كي تبغي تشوف les informations ولا رانا دروك رانا غير فيسبوك قليل، و même هكا باش تحوس تدخل تكتب الوطن وتدخل تقرا تاع شي كاين واش ما كانش، على بالي tout est faux. Parce que même هادوك اللي راهم دروك هادو تاع اللي راهم يديروا يكتبوا كلش ما يعطوكش الصح كاع، tout est faux، كلش مخدوع، كلش بالهو، كلش بالهف، فاهم. كاش اللي راه يقرا، شكون راه يقرا ال journal دروك هكا يتفيش، يتفشوا عليك. وانترنت ولا دروك تقدر تلقى كيما تقدر تلقى الصح كيما تقدر تلقى ال faux، parce que le message passe vite في الانترنت. تكذب كذبه يامنوك، باش توش هذوك اللي يطلقوا فيهم الدعايات، ها فلان مات تنطلق تنتشر، فلان مات. كيما مسكينه الاخرى ربي يحفظها ويطولها في عمرها، بختها مسكينه ثاني ما شحال شكون كذبها عليها. ايا واحد يكذب منه، الاخر يكذب من هيه، ايا le message passe vite، ما كتلوها. حازم الله يرحمه ويوسع عليه ما كتلوش 20 خطره هما يكتلو فيه، وصلت même la chaîne نهار واحد l'époque راه في واحد نحكي لكم واحد 5 ولا 7 ثاني ما فيريفو ما فيريفوش l'information وطلقوا قالوا بلي حازم مات. الله يهدينا ويهديهم. وسخ شفت حيه شابه وكاع بصح مخسرينها النظرة، مخسرها الاوساخ والبلاستيك. Malheureusement هاي اللي قلنا، قلت لكم قلنا قرون وقرون باش نتنظموا، وهاد ال génération اللي راها طالعه واللي من موراها. راني نهضر على la propreté في النقاوه، راني نحكي ديك العقلية تاع ما تقيسش ال jetable، كي تشرب قيس في المزبله، سي ما توسخش. هذه اللي قلت لكم قرون وقرون، ماشي اعوام، قرون وقرون باش نلحقوا كيما les Japonais وشناهو وصوالح. Malheureusement راحت كيما هكا هاد العقليه. تعلموا هاد العقليه، راك فاهم، وين ياكل وين يقيس، وين ياكل وين حاشاك يزبل، وين ياكل وين منا. Et bon، شباب يدير هذه هي دايرة comme ça. ما تعيا تشرد زعما من هادو les images، راك فاهم، تلقى طيح فيهم، طيح فيهم. نعاودكم ديروا un petit tour بعد في ال front de mer، نروح نديرو على خاطركم والله. Sinon راني غادي ندير شويه، ندير un petit tour هنا في vite fait centre-ville، ومن بعد هذا جا من زهري، ومن بعد نعاود la Bastille، نقضي صوالحي من la Bastille. ايا ومن تما شورت، parce que ما عندي حتى حاجة اخرى، عندي نشري صوالحي اللي خاصيني ومن تما نعطيها تما ساهل. علاش ندير لكم un petit tour هكاك من front de mer، un petit tour معانا DDZ متغربين، وليدات وهران اللي متوحشين وهران. شو قط عباكم بلي قطوطه في النهار، هذا ال moment تاعهم هذا وين يرقدوا يحطوا ريسانهم، parce que كاع الليل هما يجروا، كاع الليل هما يكاميكو، كاع الليل هما دايرين الطوايش، راك فاهم. نديرو لكم un petit tour من ال front de mer. Cinq ونعاودو نطلعو نطلع la Bastille كاش ما نشري صوالحي ونولي في ال train تاع الوحدة غير 10. غادي ما نقرديش الوقت. نمشي شوية. Voilà وهران الباهيه، وهران الشابة. كيجي كاينه واحد البلاصة، كاينه واحد الفوطو راه دايرها المرحوم حسني الله يرحمه ويوسع عليه. كيجي ديك البلاصة نفكر حسني، كاين واحد الفوطو كان دايرها في واحد ال pochette، راح لي اسم الالبوم تاعها. ايوي mais كانت la cassette la belle époque. يا درا عطيني التالية تاع حسني، عطيني التالية، عطيني التالية تاع حسني. يعني خرج جوج كاسيطات، ثلاث كاسيطات par jour، واحدة الصباح، واحدة عشية، واحدة. C'était la belle époque. الغنى نقي والموسيقى كيفاش دايرة. دروك راهم من هبه ودبه، دروك راهم يبروفوكو باش يديروا باش يديروا ال buzz، باش غناهم يمشي، باش منا. بصح تم يعاودوا كيما يطلعوا كيما يعاودوا يطفوا، راك فاهم. من واحد الشعر داير شعرها صباغ، واحد على قوس قزح، يعني على بالي بلي كل واحد كل وقت ووقته. بصح زعما franchement في العصابة اللي نشوف هادو والله لا نبلع فمي خير لي، خاطر غادي ندخل على بالكم. انا كي نشوف انا انسان ناس ملاح و tranquille ومنا ما نبغيش ندخل روحي في الغاشي وكلش، وجا toujours انا كيما هكاك تربيت كيما هكا، خاطرش تقعد تجبد على هادو شواده، ايا نقعد نخسر والفيديو تخسر تولي ماشي شابه. Je préfère نقصر مع les DZ هكاك c'est mieux، انا مقصرين هكاك خير منا. وهذه هي les DZ، درنا petit tour vite fait هنايا منا من front de mer، دوك منا نعاودو نولو، نعاودو نطلعوها نشرو صوالحنا. ايوا السلام عليكم.